مضيت أكثر من 50 سنة من عمري في خدمة تونس. لم أسعى يوماً لسلطة أو شعبية زائفة. قدمت التضحيات. أنا مقاتل مجاهد مناضل ثائر من الخيمة من البادية. أفنيت عمراً دفاعاً عن أرضه وسيادته. على عيننا ورأسنا شكر الله سعيك. لا رئاسة مدى الحياة، لا رئاسة مدى الحياة. لم أكن أنتوي الترشح لفترة رئاسية جديدة. أنا لو عندي منصب، لو عندي لوني رئيس، لو كنت لوحت الاستقالة على وجوهكم. حفظ الله وراء شعب تونس، عاش شعب تونس. الشعب الليبي في القمة.